ريمونتادا اللي دارها رياض محرز على سالم الدوسري تدرس. افضل لاعب في اسيا في جائزة جلوب سوكر المفضلة عند كريستيانو رونالدو، اللي يقول لك عندها مصداقية على ال Ballon d'Or وافضل من ال Ballon d'Or. كريستيانو رونالدو كان عنده 42%، رياض محرز 12%، سالم الدوسري 39.8%. ويا ريمونتادا اسطوريه، 4.8% ولات عند سالم الدوسري، رياض محرز 35.6%، كريستيانو رونالدو 39.8%. يعني لحقه خوتي. كريستيانو رونالدو عنده منها 8، هو جائزة مفضلة عنده، يقول لك خير من Ballon d'Or. صاي عندها بزاف. نسيو نربحوا رياض محرز، حنا ما رابحين والو ما خاسرين والو، على بالي بها نربحوا ولد بلادنا. partager هذا الفيديو، تدخل في جائزة جلوب سوكر في ال site في جوجل، تدخل تلقى les joueurs هادو، voter على رياض محرز. يا كان افضل من كريستيانو العام اللي فات، كان افضل منه ولا لا؟ ماشي بيوتا، كلاعب كان افضل منه، دا رابطه ابطال اسيا. فوتوا على رياض محرز، ما نكونوش كذابين، malgré التاثير تاع جماهير رونالدو كبير على كاع.